الخير خواتاتي، الصلاة والسلام على رسول الله، وما يحلو الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. الحمد لله درت العملية ونجحت بفضل دعواتكم، ربي يخليكم إن شاء الله، وربي يكون معاكم، وربي يشافي كل مريض إن شاء الله وكل معلول. اليوم إن شاء الله رانا رايحين نديرو حاملة tapis تاع صلاة. راكو شايفين tapis تاع صلاة وجلد راه داير حالة في التواصل الاجتماعي، وراهم يتباعوا شوية غاليين. على هذا حبيت نديرو معاكم ونديرو الروحي، راح نديرو الروحي باه نصلي سنة تراويح. ان شاء الله عندنا نص متر تاع سكاي راح يدلك زوج حاملة تاع الصلاية، وعندنا سلسلة كبيرة، وعندنا 4 سناسل صغار للجيب، ما فيهش بزاف صوالح. نص متر راح تطيح ب22,000. الا كنتي راح ديري مشروع تاع خدمة وتدخلي به رزقك في هذا رمضان، نص متر راح تدلك زوج. وشري الصلايه تاع 30,000 25 وخدمي على روحك، ربي يفتح عليكم ان شاء الله، ودخلوا مع المعيشة اللي راهي غالية، وان شاء الله ربي يفتح لكم. وما تنساوليش les j'aime و les likes، وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، وساعدوا بفضلكم، ساعدوا القناة تطلع. وان شاء الله درك نعطيكم القياسات على بركة الله. هنا عندنا قلنا نص متر تاع السكاي، وعندنا 4 حمالات هادو les fermetures تاع 20 سنتيم، وعندنا هذه تاع les vestes فاني في ال gris 62 سنتيم، وعندنا صلايه كل وحده واش تحب دير، كاين اللي تحب ديرها غالية، كاين اللي حب ديرها رخيصة، هي واش حبت. ورايحين ندو القياسات. هنا نصف متر راح يدير لنا زوج تاع الحمالات الصلايه، نطبقوه على 2 هكا. هنا راه عندنا 50 سنتيم، رانا رايحين ندو منا لهنا 10 سنتيم، صافي راح تقعد لنا 40 سنتيم. نقلعو هذه 10 سنتيم باه نديروها اليدين تاع les sacs. نقلعو 10 سنتيم هكا، نسطروها ونقلعوها ونعاود نرجع لكم. لهنا ها هي 10 سنتيم اللي قلعناها، هذه هي باه نديروها اليدين لل sac تاع الصلايه تاعنا. هنا رانا رايحين نديرو 2 تاع اللي ترفد باه نخيطو فيها الصلايه. عندنا طول تاعها 25 على 40 سنتيم. درك نمقصو، ندو القياس تاعنا ونمقصوها هكا، وندو القياسات تاعنا. عندنا منا لهنا 25، من لهنا 25 سنتيم، 25، ها هي 25. لهنا راني رايحة نقطعها هكا على الطول، هذه نقلعها، هذه الحاملة الاولى. بغيت نشارككم ان شاء الله شهر رمضان اللي تروح تصلي التراويح تجيها الصلايه تاعها سهلة. لهنا هذه 10 سنتيم الاولى اللي قلعناها تاع الساك الاول، ومنا لهنا راح نقلع ثاني منا لهنا. ها هو الطول تاع الساك تاعنا يجي، دوك شو نقول لك فيه. ها هي راح ندير 35 سنتيم فيها، ونقلع هذه الزيادة. هذه راح تجينا تاع اليد الزوجة. نقلعو من الصاك هذا ونزيدو من الصاك الثاني. ها هذه ثاني رايحين نديروها حماله للصاك الثاني. هذا هو. دوك نعطيكم الطول بالتحديد تاعو. عندنا من لهنا قلنا 25 من لهنا، ومن لهنا نزيدو نحددو القياس سوا سوا. منا لهنا عندنا 35، ها هي 35 تاعنا. هذا الصاك الاول. دروك رايحين نديرو له الجياب ب les fermetures هادو الصغار. راح يجينا جيب منا وجيبنا منا، جيب وين راح نديرو المصحف والسبحه، وجيبوا نحن نديروا ال portable تاعنا ونواضح. هذا يجي كبير وواحد يجي صغير. دروك نفصلوا ان شاء الله باذن الله الجيب ونعاودوا نرجعوا لهنا. خواتاتي راني قاعدة فوق الكرسي وراني باه ما ننظرش راني ندير لكم في هذا التفصيل. عندنا هذه القطعة المستقيمة فيها 41، ها الطول تاعها، والعرض تاعها عندنا 33، ها 33. راح نقسموا هذه، ندو من لهنا باه نديرو ال poche، الجيب الكبير. راح ندو الطول تاع العرض تاعو هاي 18 سنتيم، هاي 18 سنتيم، والطول تاعو راح ندي 21 ونص، 21 ونص. راح تجينا هنا، ها هو الوسط تاعها هنا. دروك هادو نقسمها على اثنين، نقسمو على اثنين. هنا راح ندير زوج جيوبة كبار وزوج صغار هنا، ونزيد نقسم هنا. دوك تفهموني كيف هنا هكا، زوج جيوبة كبار وزوج صغار. هنا رانا درنا زوج حاملات تاع الصلايه هكا، هادو الصغار ويجوا من برا ماشي من الداخل، لا، لخاطرش رايحين الصلايه نخيطوها في هكا. هادو الزوج حاملات ونديروا لهم هذه la fermeture هكا، ها هي la fermeture، وهذا الصغير فاني نديروا له la fermeture هذه هكا. معليش نقصوا منها اذا جاتنا كبير، هذه تاع 20 سنتيم. الفرق علاه فيه ربح، فيه ربح. عندنا 22 سم، عندنا 5 نص متر تاع جلد يدلك اثنين مع الصلايه، راح تبيعيهم حتى ل 120. هكا رانا عطيت لكم كاع القياسات بالعبر. ولا هنايا هادو اللي قلعتهم هادو على حسب الطول تاع الكابة هذه الصغيرة اللي ترفد الصلايه، ونطبقوهم ونخيطوهم هاك، نديرو هكا. هذه la finition تاع الجلد، ما عندك كيف راكي راح دير، يجي هكا. هاي وينه، طبقيها على اثنين كيما ال billet، وخيطي منا ومن بعد خيطي منا باه تقعد متينة. هذه هي. دروك نروحو لماكينه الخياطة. هنا رانا على ماكينة الخياطة، كيما قلنا رايحين نطبقوا هذا هكا، ان شاء الله تكونوا شايفيني برك، ونزيدو هكا كيف كيف نديرو شغل انا رايحين نديرو billet، ونديرو هاك ونجو نخيطو منا هكا، مش راح يغبنك ومش راح تخيطيه من داخل وتخرجيه، لخاطرش هذا شغل جلد. ندو ونجيبو خياطة هنا نمتنو ونخدمو هكا، نخدمو تاع les sacs في ربعة. أنا راح نخدم غير واحد هكا ونخيطو الجهة الثانية. دروك نكملهم ونوري لكم كيف نلصقوا السلسلة في الجيب. لهنا من بعد ما خيطناها شوفي كيف جات النتيجة تاعها، جات شابة وجا مطبوع روعة. خيطنا الجهة هذه اللي قفلناها وهذه الجهة الثانية بالحارة، ديروا نفس الخيط باه ما يجيش باسل. هذا هو الحزام راح نديروه في الحمالة تاع ال sac. دروك نكملوه ونوري لكم كيفاه نلصقوا الجيب. هنا هادو هما les poches اللي راح نلصقوهم، نلصقوا السلسلة فيهم باه نلصقوهم في ال poche الكبيرة. donc نلصق السلسلة منا ونعاود نقلبها للداخل باه تكون la finition شابه. راح ندير نخيط هكا ومن بعد نعاود نرجع نخيط هكا باه تجينا la finition شابه، ومن بعد نحلوها نلصقوها في الكبيرة، في la poche الكبيرة. دروك نلصقو هنا، نخلو هذه الحديدة لهنا، هذه الحديدة هاي هنا نخرجوها على البلاستيك ونخلو هنا باه نحلو ونغلقو، نحطو ال pied تاعنا ونخرج. normalement السلسلة عندها هذه هاي وينه واحد الخياطة التالية وتقعد شغل بدون خياطة، هذيك وين نلصقو السلسلة تاعنا. ونعاودو نرجعوها هاك باش تجينا la finition شابه هكا ونخيط. لهنا هانا لصقنا هذه السلسلة، والجهة هذه لصقوها لهنا، لصقوها في هذه la trousse الكبيرة هكا، تجي نخيطوها هكا، وبعد نعاودو نرجعو نخيطوها تجي هكا، نخيطوها من الداخل، نخيطو هكا لبرا، نخيطو ونعاودو نرجعو ثاني هكا. هاي جات شابه وتجي يجيب روعه. دروك نكمل السناسل ونوري لكم نلصقوا كيف نلصقوا السلسلة وكيف نلصقوا الصلايه. دوك نكمل الجيوب. لهنا راني نركب، شوفي درت الجيب على الجهة الفوقانيه، خلينا درت لهنا 4 سنتيم، منا 4 سنتيم، منا 4 سنتيم، وتقعد لنا في النص 4 سنتيم. نلصقوا الجيب تاعنا كي نرجعوه دوك تشوفوا كيف نخيطها لهنا. هكا هنا دروك نعاودو نرجعو la poche هكا ونخيطو la fermeture تاعنا، نخيطوها هنا هكا باه نمتنو الخياطة، باه ما تحبي تخلي la fermeture مبلعه، تحبي تفتحيها وتخيطي هكا ونخيطو. واللي ما تعرفش تفتح la fermeture هكا باه تجينا الخياطة متينة. درك نكملوها كاع ونوري لكم اش دير. لهنا رانا حين نلصقو، رانا لصقنا les poches تاعنا من برا، ورايحين نلصقو اليدين تاع ال sac. كيفاه نديرو؟ نقبضو ندو المنتصف تاع هذا ال sac هنا، ها هو هنا، ها هو درت لهنا المنتصف. درك ندي منا 7 سنتيم هنا، ها هنا 7 سنتيم، ومنا 7 سنتيم وين نلصقو الحماله تاعنا تاع ال sac. هاك نقبضو هنا، ندير هكا وندي ونجيب الخياطة تاعنا هاك هنا، مثل الخياطة تاعنا باه حتى نلصقو الحماله تاع ال sac، باه نقدروا نلصقو la fermeture تاعنا السلسلة ساير داير هاك. دروك نزيدو الجهة الثانية هاك، نلصقها ونوري لكم كيفاه نلصقو السلسلة. لهنا رانا لصقنا اليدين صايي، ندو النصف تاع نطبقو لهنا هذه على 2 هاكا، نطبقوها على 2 وندو النصف. علاه ندو النصف؟ باه نديرو السلسلة تاعنا، نديرو خط منا ونزيدو ندو نسقمو لهنا ونزيدو نديرو خط هاكا. ها هو لهنا، ها هو لهنا. دروك هذه السلسلة تاع les vestes ماهيش بالمتره، تبغي ديري تاع المتره ديري تاع المتره، هذه اللي تنتحل، ها تنتحل. نديرو وحده منا ونديرو الجهة الثانية ونخيطوها كاع ساير داير على الساكوشه، نخيطوها ونعاودو نرجعو. لهنا رانا نلصقو في السلسلة، راني لصقت شوية منها وراني ندور مع ال côté هنايا. درك نقول لكم كيفاه نديرو باه ندورو، باه تقدروا تدوروا وتدوروا السلسلة ما تجيكمش شغل واقفة. لهنا كي نبداو عند اليد هذه، فوق السلسلة نديو ونجيب الخياطة هنا هاك باه تمتان لهنا هكا. ها درنا نعاودو هنايا هكا هكا. لهنا راكم تشوفوا ما نخليهش شغل carré، انا دورته شوية لهنايا هكا. وش ديروا لهنا؟ نقصوا شوية السلسلة باه تدور لكم، ديروا 3 تقطيعات هكا باه تدور لكم السلسلة تدور. باه ما تجيش شغل هكا واقفة في الخدمة تاعها، ما تجيش مطبوعة. هكا نزيدو وحده. انتي كي تبداي تدوري تعرفي، ماشي مشروط حتى يدير المولا كي مولفه تخيطي تجيك سهل على الاخر. لهنا معليش جات شوية تخص لهنا، بصح معليش. هكا لهنا علاه درت لكم غير جهة وبعد انا نلصق الجهة الثانية. دروك نجو نعاودو ندورو السلسلة تاعنا la fermeture، ندوروها نخدموها هاك باه تجينا متينة. درتها لبرا ما درتهاش للداخل باه تجينا متينة، وإلا حبيتي ديريها لداخل ديريها لداخل. ها دروك هكا وخيتي. ها هذه الصلايه ها هي هنا طبقناها على اثنين، نطبقوها على اثنين ورايحين نرسمو الخط تاع الوسط هاك، ونزيدو نطبقوها هاك، ونديرو خط هذا ثاني واحد اخر له هاك، ونشوفو الصلايه تاعنا. ايه رايحين نحطوها هكا باه نصلو. دروك راح تركب هاك هكا. هذه لهنا راح كملنا ركبنا السلسلة. هذه la fermeture راح تجي هاكا، تجي مع الوسط هنا هاكا، ونروحو نخيطوها على حساب السلسلة كاع هكا ساير داير لهنا. نقبضوها ب les épingles ونروحو نخيطوها ونوريها لكم جاهزة. ما تنساوش les j'aime و les likes وفعلوا لي الجرس باش يلحقني كل جديد يلحقكم، وما تنساوش les commentaires اي حاجة جديدة وحبيتوها، اي حاجة حبيتو تفصلوها صوروها لي وبعثوها لي في les commentaires نوري لكم التفصيل تاعها. المرة الجاية راح نديرو اسدال الصلاة. ما تنساوليش دعواتكم بلي بالشفاء، ربي يخليكم. دروك نخيطها ونوريها لكم جاهزة. لهنا هانا لصقنا هاد الساكوشه. دروك نوري لكم كيف تطبقوها. ها راهي هاكا تجي من تحت ما تبانش كي تفرشيها باه تصلي. دروك نحن نطبقوها هكا على حساب الساكوشه، نزيدو نجيبو هذه منها، ها هي لهنا هكا تجي قد قد في الحساب وتجي شابه وتجي مطبوعة. ها ها هاي منها تقدري ديري في الداخل فيها المصحف، تقدري ها تقدري ديري المصحف وحده. نروح نغلقوها لهنا. علاه درت لها السلسلة تاع les vestes باه تجي la finition شابه. ها هكذا لهنا. ها لهنا دونك تغلقي عادي. تقدري ديري المصحف لهنا لداخل، كان كبير ديريه، صغير ديريه في الجيب لهنا. ديري نواظرك الا كنتي عندك نواظر، ديري السبحة تاعك. ها يجي هاي لهنا كملناها. ان شاء الله تكون عجبتكم ونكون عند حسن ظنكم والفكرة عجبتكم. لهنا راكي رايحة تبيعيها 100,000 او 120,000 انتي وشراكي حابة. ديري تليفونك، ديري السبحة تاعك، ديري واش حبيتي. راه كاينين زوج تاع الجياب، ديري المصحف تقدري ديريه لداخل، ها التليفون تاعك فاني لداخل قدامك محضي، ها ما كان فيها حتى شيء، واسهل من ما يكون وعملية. ان شاء الله تكون عجبتكم الفكرة ونكون عند حسن ظنكم. ما تنساوش les j'aime و les likes وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، ودعوا لي بالشفاء، ربي يخليكم وسلام.